صباح الخير يا حلوين. اليوم سنبدأ بوحدة جديدة في كتابنا العلوم، وعنوانها الصوت والضوء. اليوم سنتعرف على الصوت وخصائصه. هيا لنستمع إلى بعض الأصوات لكي نتعرف مصدرها. صوت ماذا يا ثاني؟ أحسنتم، إنه صوت القطة. نستمع إلى صوت ثاني ونتعرف ما هو. أحسنتم، إنه صوت الكلب. يا ثاني، كيف اكتشفت الحيوان؟ أحسنت، عن طريق الصوت. والصوت يا ثاني يختلف باختلاف مصدره، أي أن صوت القطة يختلف عن صوت الكلب، وصوت الكلب يختلف عن صوت الحصان. إذا يا ثاني، كيف ينشأ الصوت؟ سنتعرف في درسنا كيف ينشأ الصوت. هل للصوت أهمية كبيرة في حياتنا؟ نعم، له أهمية كبيرة. كيف نسمع أصوات؟ كيف نسمع الأصوات يا ثاني؟ أحسنتم، نسمع أصواتا متنوعة بواسطة أذنينا. الأذن يا ثاني هي عضو من أعضاء جسم الإنسان، ونستطيع من خلال عضو الأذن يا ثاني أن نسمع أصوات متنوعة مثل صوت القطة وصوت الكلب. ثاني، لنقوم بعمل تجربة لكي نستكشف كيف ينشأ الصوت. أحضر مسطرتك وضعها على حافة الطاولة وقم بتحريكها. هيا يا ثاني، ماذا حصل؟ أحسنتم، سمعت صوتا. كيف ينشأ الصوت؟ هيا يا ثاني، انتبه إلى المسطرة. هو اهتزاز الجسم ذهابا وإيابا. اهتزاز الجسم ذهابا وإيابا. ثاني، ينشأ الصوت من الاهتزاز. ما معنى الاهتزاز؟ هي حركة الجسم ذهابا وإيابا. إذا يا ثاني، ينشأ الصوت نتيجة حركة الجسم ذهابا وإيابا. طيب، وهذه الحركة نسميها اهتزازا. ماذا نسميها؟ اهتزازا. إذن ينشأ الصوت نتيجة حركة الجسم ذهابا وإيابا، وأسمي هذه الحركة يا ثاني اهتزازا. نسمي هذا يا ثاني اسمه آلة العود. آلة العود يا ثاني، كيف ينشأ الصوت منها؟ هيا لنلاحظ. لاحظ يا ثاني، عند نقر وتر مشدود في آلة العود فإنه يهتز أي يتحرك إلى أعلى وأسفل، فماذا يصدر؟ يصدر صوتا. إذا يا ثاني، عند نقر وتر مشدود في آلة العود فإنه يهتز ويتحرك إلى أعلى وأسفل، فماذا يصدر؟ يصدر صوتا. هيا ثاني لنلاحظ، هذه أسميها آلة الناي. كيف يصدر الصوت عنها؟ أحسنتم، عند النفخ في آلة الناي يصدر صوتا نتيجة ماذا؟ اهتزاز الهواء. مقام الرأس يحتوي على سينس يا ثاني، عند النفخ في آلة الناي يصدر صوتا نتيجة ماذا؟ نتيجة اهتزاز الهواء. طيب يا ثاني، كيف نسمع
الصوت. كيف نحن نسمع الصوت؟ أحسنتم، نتيجة اهتزاز غشاء طبلة الأذن. إذا كيف نسمع الأصوات؟ نتيجة اهتزاز غشاء طبلة الأذن. إذا يا ثاني، كيف ينشأ الصوت في آلة الطبول الموسيقية؟ ماذا تتوقعون؟ أحسنتم، هو اهتزاز. يا ثاني، هو ناتج عن اهتزاز. يعني سؤالي، كيف ينشأ الصوت عند الإنسان؟ كيف ينشأ الصوت عند الإنسان؟ هيا لنستكشف معا. ضع يدك على الحنجرة، على حنجرتك، والحنجرة يا ثاني هي عضو في الرقبة، تحتوي داخلها على حبال صوتية، تحتوي بداخلها على حبال صوتية. ضع يدك على حنجرتك مثل هذا الطفل وتحدث. ماذا تشعر؟ أحسنت، اهتزاز الحبال الصوتية أثناء الكلام، نشعر أن شيئا يهتز. إذا يا ثاني، ينشأ الصوت عند الإنسان عندما أضغط على حنجرتي أشعر أن شيئا يهتز أثناء الكلام. إذا كيف ينشأ الصوت عند الإنسان؟ ينشأ الصوت عن اهتزاز الحبلين الصوتيين. إذا ما هي الحنجرة؟ الحنجرة هي عضو في الرقبة، وتحتوي بداخلها على حبال صوتية. إذا الحنجرة يا ثاني، ماذا في داخلها؟ على تركيبين، ماذا يسمى كل منهما حبل صوتي. ماذا يسمى؟ حبل صوتي.